مقاتلات الجيل الخامس في العالم. مقاتلات الجيل الخامس هي أحدث تصنيف للطائرات المقاتلة في العالم، وهي أكثر المقاتلات تطوراً من حيث الميزات والمكونات والتقنيات القتالية. صممت من أجل ضمان التفوق الجوي والسيطرة الميدانية، ولا توجد معايير ثابتة تحددها إلا كونها تجمع عدة تقنيات عالية التطور والتكنولوجيا المتقدمة تجعلها متعددة المهام. أبرزها ميزة التخفي، مما يجعلها طائرات شبحية، واحتمالية اعتراض منخفضة من رادارات العدو، وسرعات تتجاوز سرعة الصوت، إضافة إلى رشاقة الهياكل ومرونة المناورات والإلكترونيات المتطورة وأنظمة حاسوبية متقدمة قادرة على التشويش واستخدام الذكاء الاصطناعي وغيرها. واليوم توجد 5 أنواع من مقاتلات الجيل الخامس في الخدمة في العالم، وأخرى قيد التطوير. F-22 رابتور الأمريكية هي أول مقاتلة من الجيل الخامس التي دخلت الخدمة في العالم أواخر سنة 2005. طورتها شركة لوكهيد مارتن وتعمل لصالح القوات الأمريكية حصرا، إذ يمنع الكونغرس الأمريكي تصديرها. توجد 187 مقاتلة في الخدمة من 4 فئات، وهي المقاتلة الأكثر محورية وتطورا في الترسانة الأمريكية. وتتفاخر الولايات المتحدة بF-35 أيضا كمقاتلة من الجيل الخامس، والتي طورتها نفس الشركة. ليست أكثر تطورا من سابقتها، لكنها دخلت الخدمة حديثا العام 2015 وأوفر عددا بأكثر من 1200 مقاتلة من 3 فئات، تشتهر بقدرتها على الإقلاع والهبوط العموديين، كما أن الفئة إي قادرة على حمل أسلحة نووية تعمل لصالح 12 دولة، كما هناك عدة صفقات طور العمل. وللصين كلمتها هنا أيضا، إذ أن G20 هي أول مقاتلة صينية من الجيل الخامس من تطوير مجموعة تشينغدو لصناعة الطائرات، تنافس F-22 الأمريكية ويلقبها النيتو بالتنين العظيم. صنعت منها أكثر من 300 مقاتلة من 3 فئات دخلت الخدمة في 2017 وتعمل لصالح القوات الجوية الصينية. وG35 من تطوير مجموعة شينيانغ لصناعة الطائرات تعزز ترسانة الصين أيضا. توجد في فئتين، وصنعت منها أكثر من 50 مقاتلة في خدمة القوات الجوية والبحرية لجيش التحرير الشعبي منذ شتنبر الماضي، وهي أول مقاتلة من الجيل الخامس في العالم تطلق مغناطيسيا من على حاملة طائرات. وخامس مقاتلات هذا الجيل هي أسطورة صناعة الطيران الحربي الروسي سوخوي سو-57، أو كما يلقبها النيتو المجرم، وذلك لخصائصها الفذة، ولعل أشهرها المرونة العالية في المناورات، إذ أنها أشهر المقاتلات في أداء مناورة الأفعى، كما أنها قادرة على حمل أسلحة نووية. دخلت الخدمة في 2020 وصنعت منها حوالي 30 مقاتلة تعمل لصالح القوات الجوفضائية الروسية، وتتهافت عليها عدة دول. فهل تكتفي الدول بهذه المقاتلات، أم ما زال هناك المزيد من هذا الجيل؟